إلا أنت سولف لي عن أحوالك وخل عنك القصيد، يعني وش اللي في غيابك راح أقوله واكتبه شعري على حطة يدك، في غيبتك ما من جديد البيت من قبل أكتبه، أفكر إني أشطبه دامك تعرف إن الشعر لا يقنعك ولا يفيد، استوعب حضوري وهو إنساه لا تستوعبه، ركز معي الله يرضى لي عليك، لا تزيد الهم هم وعدني ضيف نويت توجبه، ما فيك من بعد الجفا ترجع لي بقلب مليد، حسسني بشوق دمعك من عيونك، اسكبه ضيعني بشهقة بكاك، جيب فيني ألف عيد بحكيك اللي حافظه ألا عرفت ترتبه، يكلها هالساعتين عقبها تبقى وحيد، لا تشح بشعورك علي ولا تمادى، وانتبه لا شفتني سجيت عنك فيك، جودني منيد قلبي ووصلني لقلبك برضاه، أو اغصبه هذه سنة أما سكنت القلب مسكنك الوريد، ونفس السنة مرت وحقي فيك ضايع، واطلبه يا آدمي ما دام نظراتك بحاسيسي تشيد، لا تترك أسئلتي تموت ولا لقيت بك أجوبة ليه أنت راضي بالعناد، بالرضا تصبح عنيد ليه تساهل بالجفا، ليه الوصل تستصعبه ليه أتمنى الموت في بعدك وأحس إنه بعيد، وليه أشعر إن الموت في لحظة وصولك مقربة، وليه أعتبر نفسي إذا ذبحني شوقي لك شهيد، ولنت حتى الشوق لا ردك علي تستغربه، جاوب وريحني وانسى كل شيء، ولا تعيد سؤالك عن شعر شطبته من قبل لا أكتبه لا أكتبه، ليه أتمنى الموت في بعدك وأحس إنه بعيد.